Salam alaikum chers étudiants, j'espère que tout se passe bien. من بعد ما كنا شفنا les provisions pour dépréciation ديال les créances ديال les titres ou ديال les stocks. دابا غادي نشوفوا les provisions pour risque et charge. اشنو هما les provisions pour risque et charge؟ هذا هو السؤال الأول. Les provisions pour risque et charge, ce sont des provisions qui sont destinées à couvrir des risques et des charges probables. انا دابا غادي نشرح لكم هاد القضيه هادي بما ميثود، واللي هي اون ميثود سهله بزاف باش ديما ما تبقاش تلف زعما في الكونطابيليزاسيون ديال هاد لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج. قبل باش نشوفوا زعما هادي في السي بي سي كنا يعني عندنا مثلا ثلاثه ديال لي شارج، عندنا دي شارج ديكسبلواتاسيون، عندنا دي شارج فينانسيير، وعندنا دي شارج نون كورونت. نعاود نشرح شنو هي اكسبلواتاسيون، شنو هي فينانسيير، شنو هي نون كورونت، هكا باش يعني فهمتوا تعتمدوا على الفهامه ديالكم باش تكونطابيليزيو نتوما ديك لوبيراسيون. شي حاجه ديكسبلواتاسيون، اون شارج ديكسبلواتاسيون هي اون شارج اللي كتحملها لونتربريز ديما يعني في نطاق الخدمه ديالها، زعما واحد لو كو كتبقى لونتربريز كتحملو ديما بسبب الاكسبلوطاسيون ديالها. مثلا كتخلص الكرا، مثلا كتشري السلعه باش تعاود تبيعها، كتخلص لي زامبو ديالها، كتخلص مثلا لو بيرسونيل اكسيتيرا. يعني شي حاجه اللي داخله داخل نطاق الخدمه ديال لونتربريز. هادشي اللي كنقصدو اون شارج ديكسبلوطاسيون. اون شارج فينانسيير غالبا تكون عندها علاقه مثلا بالخدمات البنكيه، مثلا خلصتي لانتيغي، كانت عندك اون بيرت دو شونج مثلا ديال شي حاجه كنتي تخدم بها بلي ديفيز اكسيتيرا. وبالنسبه للنون كورون، ملي كتسمعوا اون شارج نون كورونت هي اون شارج اكسبسيونيل اللي موالفاش كطرا داك العام مثلا طرات. بحال مثلا عندك ان سالاري ديال لونتربريز غادي يصايب مثلا الطوموبيل ديال الخدمه، صافي دار واحد المخالفه، ديك المخالفه غادي تخلصها الشركه. بالنسبه للشركه هذيك لا شارج راها ماشي شي حاجه يكثرها ديما، شي حاجه ما داخلاش في الخدمه ديالها، دونك الا شي حاجه لي نون كورونت اكسبسيونيل. وفي الكريدي غادي نشوفوا الكور تيرم واللون تيرم، وحنا غادي ندويو على هاد القضيه هادي باش غادي نفهموا اكثر. هانتوما غادي تشوفوا هاد لي زيكزامبل وشوفوا كيفاش غادي ندير باش نعرف لو بون كونت بور كونطابيليزي. باش تفهموا مزيان شنو بغيت نوصل لكم، انا غادي نخدم واحد لي زيكزامبل، غادي نخدم اكزامبل باغ اكزامبل. شوفوا كيفاش غادي نفهم لوبيراسيون، كيفاش غادي نعرف نكونطابيليزيها ابارتير من ديك لا ميثود اللي وريتكم. Au 31/12/N, naissance d'un litige avec le client Samad à la suite d'une livraison déficitaire. Ou galek bli une provision de 15 000 dirhams est constituée à la fin de l'exercice. فكيف ما كتشوفوا في هاد لو ليتيج اللي وقع ليا مع لو كليون صمد، هو شي حاجه اللي نقدروا نكاليفيوها ديكسبلوطاسيون. اسافوار كو لونتربريز كيطراو لها بزاف ديال لي ليتيج مع لي كليون ديالها، داكشي علاش جي اتيليزي لو كونت ديال دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون 6195 بور ريسك اي شارج. و هادشي اللي حطيت في الديبي ياك. بالنسبه للكريدي، الكريدي قلت لكم يا اما كاين ان كور تيرم يا اما لو لون تيرم. هنايا ما قال لي والو على لا دوري، وفين ما يقول لك والو على لا دوري كتمشي ديريكتومون لكلاس 4. كتمشي لكلاس 4 الروبريك 5، كتمشي تقلب على لا بروفيزيون اللي عندك، غادي تلقى اون بروفيزيون بور ليتيج. سوبوزون كو كون قال لي مثلا هاد لي ريسك، كون قال لي بيان سور هنايا في لوبيراسيون يقول لي بلي هاد لي ريسك هذا راه مثلا غادي يبقى سوبورتي بار لونتربريز واحد المده اللي اكثر من عام، ديك الساعات كنت غادي نمشي لواحد 5، ما غاديش نمشي ل4 5. فباش نعاود نقول لكم هاد لا ميثود هادي ولا هاد لاستوس اللي هي سهله بزاف، فاول حاجه عندك كتشوف لوبيراسيون وكتكاليفيها بعدا واش هي داخله في ليكسبلوطاسيون ولا شي حاجه فينانسيير ولا شي حاجه نون كورونت. هنا قلنا بلي سي اون اوبيراسيون ديكسبلوطاسيون. وفي الكريدي كنشوفوا لا دوري بروبابل ديال هاد لو ريسك هذا، شحال غادي يبقى عندي، شحال غيبقى، شحال لونتربريز غتبقى تسيبورتي في هاد لو ريسك هذا. هنا ما قال لي والو، دونك كنخدم بالكور تيرم. بالنسبه للاكزامبل 2، l'entreprise Ecoland le 31/12/N suite à un contrôle fiscal prévoit un redressement au début 1 + 1 de 32 000.
فهنايا كتشوفوا بلي لونتربريز جاها ان كونترول فيسكال. ف دونك فاش كندويو على لو كونترول فيسكال هو ماشي شي حاجه اللي عندي في ليكسبلوطاسيون، ماشي شي حاجه اللي فينانسيير، هو شي حاجه اللي اكسبسيونيل. داكشي علاش درنا اون دوطاسيون نون كورونت بو ريسك اي شارج. بالنسبه لا دوري ما قال لك حتى شي حاجه، ما قال لك لا اكثر من عام لا اقل من عام. داكشي علاش كتخدم ب4 5 كتمشي لقل من عام كتخدم به. تقلب غادي تلقى اون بروفيزيون بور بيناليتي، والمونطون ديال بروفيزيون راه عاطينو لك محسوب ديال 32000. بالنسبة l'exemple 3, au cours de l'année N, l'entreprise Ecoland a procédé au licenciement d'un salarié. Ce dernier a intenté une action en justice pour licenciement abusif contre l'entreprise. L'avocat de l'entreprise a estimé une indemnité probable à payer par l'entreprise ou attaque fait les informations complémentaires. La durée du procès peut dépasser 12 mois. Donc, هنايا عطاك بلي لونتربريز طرا ليها ان ليتيج افيك ان سالاريي ديالها، وداك لو سالاريي دعاها، ولافوكا ديال لونتربريز استيمي كو لونتربريز غادي تخلص ليه 220000 درهم، وعاوتاني قال بلي لا دوري ديال هاد البروسي هذا غادي تكون كثر من عام. دونك ان لونتربريز يطرا ليها ان ليتيج مع لي سالاريي ديالها، فهادي شي حاجه اللي ديكسبلوطاسيون. داكشي علاش درنا اون دوطاسيون بروفيزيون بور ريسك اي شارج. في الكريدي غادي نشوفو، قلت لكم كتشوفوا لا دوري، الا كانت اكثر من عام كنديرو كلاس 1، كانت اقل من عام كنديرو كلاس 4. هنا قال لك اون بو ديباسي 12 موا، غادي نقدروا نفوتوا العام. داكشي علاش درنا 1/5 بروفيزيون بور ليتيج، وحطينا المونطون ديال لا دوطاسيون. وبهذا الشيء غادي نكونوا سالينا الكور ديال لي بروفيزيون. جيسبر كو سيتي كلير. ونتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله اللي غادي يكون على الريغولاريزاسيون ديال لي برودوي اي شارج.